سيدتي انت ما عندك عشيرة، اكو سادة قاعدين هنا بالمولى بني هاشم وعشيرة عملاقة، لكن بعيدة. قامت تلتفت بكربلاء يمينا شمالا، ما من احد يصل الى بني هاشم. اويل اويلي والله تلفتت والعجل مرهون، تلفتت والعجل مرهون، تدور على ركبان يمشون. من كربلاء من كربلاء طيبة يروحون وارض المدينة حين يوصلون، وبطرف المجلس يقعون، يقلهم محمد ما تنزلون. محمد نزلوا، يقلهم محمد ما تنزلون، وين جيتكم وين تردون؟ يقولون ليك ويسكتوا، يقولون احنا تمام تعنينا لكن ما نقدر نسولف. يقولون ليك ويسكتوا، يقولون مش عندكم خبر مكتوب، يقولون دمكم انخلط ودم جوان. هنا بني هاشم يفزون، والشاب والشايب يركبون، وينخى عمامه ويحبون، ومراويح واجل طفيره وحوت، بلشان على زينب العقول. يا بلشان على زينب. يا طارش تركبوا عجين ورقذلوا للماتم، ولو لاحلك ديوان عويل، ولو سلمت قاموا لك الكل. لاخوي مجاسم وقبل ايده وراسه والرجل، الطلق كتاب وعالنزل، لو قام يقرا ويستميل، ولو قام ينفخ نفخة الصيل، ترى الليث من يختار يقتل. يا والله ترى الليث من يختار. أين نزارا في مجون خيولها، وهفوات الصوت من فوق عاتقي ربي.